يا هلا ومرحبا فيكم. قصتي اليوم من أبشع قصص الجرائم اللي راح تسمعونها. مجزرة المحمودية. كان في وحدة اسمها عبير انولدت عام 1991 في العراق، وبالتحديد في المحمودية. انولدت حق أب اسمه قاسم وأم اسمها فخرية. الأب كان جدا فقير وعنده 5 فدادين، يعني زراعة نخل ورمان وعنب، وكان يحرس أيضا محاصيل البطاطس وكذلك محاصيل التمر ويبيعها. عندهم أيضا غير عبير الأخت آخر العنقود اللي اسمها هديل، عمرها 6 سنوات، وكذلك ولدين في النص، الكبير محمد والصغير أحمد. كانوا عايشين في سعادة وئام، ما كان يعني يضيق حالتهم إلا شيء واحد، اللي هو يعني الحرب، وغير أن الأمريكان موجودين في كل مكان، حتى أنهم ما يقدرون يطلعون من منطقة إلى منطقة، على طول يفتشوهم يعني حراس أو نقاط التفتيش حق الأجانب أو الأمريكان هناك. فعشان كذا كانوا دائما يحسون يعني بتقييد حرية، أنهم ما يقدرون يتمشون ولا يطلعون. الأب قاسم كان إنسان مسالم، ما عنده مشاكل مع أي أحد، والكل يحبه. وكانت في هذه المنطقة أيضا يعني قرية اليوسفية في المحمودية، الناس اللي حواليهم كلهم أهلهم وجيرانهم ومعارفهم، وكلهم علاقتهم ويا عائلة هذه الجنابي ممتازة. كان قاسم شاري سيكل أو يعني دراجة هوائية عشان بس يروح من منطقة إلى منطقة ويشتري أغراض أو يقضي أعمال البيت. وكان قاسم جدا حنون على عياله وكذلك على زوجته فخرية. كانت دائما تحلم إنها تروح منطقة ثانية، يعني بغداد العاصمة أو غيرها، عشان ترتاح، ما تبي يعني الجو المشحون من الحرب وكذلك من التفتيش وغيره. بينما بنت فخرية اللي هي عبير الكبيرة اللي عمرها 14 سنة كانت جدا تحلم انها تكمل دراستها وتدخل الجامعة وكذلك تتزوج مثل اي بنت عادية. وكانت ايضا تحلم انها تروح مدينة كبيرة وتسكن فيها، لان هذه القرية يعني مثل ما احنا عارفين ما فيها ذيك الخدمات الكثيرة. وفي هذا الوقت كانت حياتهم عال العال مثل ما قلنا، إلا أن مشاكل الحرب وغيرها احنا نتكلم عام 2006، وهذه لب المشاكل اللي طالعة فيها الحركة الجهادية القاعدة، وكذلك الأمريكان المارينز اللي جايين هناك على أساس يعني يحرسوا المكان. بيت قاسم الجنابي قريب جدا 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 من نقطة تفتيش أمريكية، يعني تبعد بيته عن هذه نقطة التفتيش تقريبا 200 بس متر. فدائما يشوفونهم هذولا الأمريكان ويسلمون عليهم ويعطونهم حركات بالإبهام إن بنتكم جميلة، حتى لدرجة إن إذا راحت عبير تطلع بتروح المدرسة هي وأختها أو بتجي، دائما يفتشونها هذول الحراس الأمريكيين، عددهم تقريبا 6 في هذا المكان. بس كانت تخاف لأن تحس إن إذا جو يفتشوهم بياديهم يعني يتحرشون فيها بطريقة غير مباشرة، لكنها ما كانت تتكلم، تخاف إنها تقول لأمها. وفي هذا الوقت كانت يعني عبير جدا تخاف إنها تروح أصلا المدرسة عشان ذولا ما يفتشوها أو يسووا لها هذه الحركات. وفي هذا الوقت كانت فخرية تروح مشاوير وتجي، وكانت جدا يعني مشغولة في البيت وفي أعمال المنزل. لكن في يوم من الأيام أحد من جيران عائلة الجنابي جوله يطقون عليه الباب وقالوا له يا قاسم ترى انتبه، الأمريكان هذول الحراس اللي في نقطة التفتيش دائما يعني يطالعون في بنتك ويسوون لها حركات، وشكلهم يعني عينهم زايغة على بنتك، فانتبه منهم. قال قاسم لا أنا عارفهم هذولا، يعني دائما يجون يفتشون البيوت لكنهم ما يسوون مثل هالحركات الكبيرة، وثانيا أنا عندي بندقيتي موجودة في البيت، أي مشكلة أي خطأ أنا أكيد راح أنتقم بهذه البندقية. فسكت الجيران ومشوا على هذا الحال. طبعا
بيت قاسم كان يعني حواليه من الخلف كله نخيل، وكان يعني يشتغل بالزراعة حزتها. وفي هذه الأثناء الأم هنا حست بهذا الشيء، إن هذولا الجنود الستة دائما يتغزلوا ودائما يسوون حركات حق بنتها، يعني حركات مو طبيعية ومو حلوة، ودائما يأشرون على فخرية بصبع الإبهام إن يعطونها لايك على بنتها، يعني حركة الإعجاب، ودائما يقولوا لها بنتك very good، يعني جيدة جدا أو مثل هالقبيل. فقعدت فخرية يعني كل ما طلعت مع بنتها يطالعوها، وغير هذا الشيء إذا ما طلعت حتى في حديقة المنزل، يعني في داخل سور المنزل وهم يعني يقطفون الأزهار أو يرتبون الأماكن، دائما فخرية تشوف إن هذول الجنود يطلطلون يعني ويطالعون في بنتها يعني نظرات مو حلوة. خافت هنا فخرية وقعدت يعني تفكر في شيء أفضل لبنتها وأحسن لها من هذول الجنود اللي خايفة يسوون حاجة، خصوصا إن زوجها قاسم مو جاي يقتنع إنهم يعني ممكن يسوون شيء خطير لبنتها. فخرية حست إن هذول قاعدين يتصيدون لبنتها، فمنعت بنتها إنها تروح المدرسة نهائيا لما الوضع يعني يستقر وذيلي خلاص يبعدوا عنها. خلاص تعبت الأم من التحرشات ومن الملاحظات اللي يعطونها حق بنتها. وفي هذه الأثناء لما زادوا الضغط وكل يوم يطلطلون ويسوون حركات ويتحرشون بالكلام، راحت فخرية تترجى حماها اللي هو أخو قاسم يصير عم عبير إنه ياخذ عبير عنده في البيت فترة معينة لحد هذولا هالجنود هالشياطين ما يهدؤون ويثبتون ويركزون ويصيرون ثقيلين. وهنا رضى فعلا العم وأخذ عبير ذيك الليلة عنده في البيت. وإذا يعني صار الصباح أو طلع في اليوم الثاني ممكن إنها تجي خوفا من نظرات هالجنود هذولا اللي دائما يناظرون في بنتها. كل هذا خوفها من أي أحد يجي صوب بنتها أو يعني يسوي شيء غلط معاها، لأن البنت مثل ما احنا عارفين غالية عند أمها ومو مستعدة الأم تخسر بنتها بأي لحظة من اللحظات. وعائلتهم يعني قاسم وفخرية جدا يعني ناس بسطاء وفقيرين، ما عندهم ذيك المادة ولا عندهم ذيك الفلوس الكثيرة اللي يقدرون فيها انهم يغادرون هالمكان ويروحون مكان ثاني. فعلا هنا عبير، فعلا هنا هذه الأم أم عبير ظلت فرحانة إن عبير رايحة مكان بعيد ما حد يقدر يعني يناظرها ولا حد يقدر يسوي لها حركات ولا شيء. وفي هذه الأثناء كانوا مرتاحين، إلا إن قاسم أبو عبير زعل لعدم وجود بنته معاهم، وراح وقال حق العم إنه يبي يستلم بنته. فقال حق زوجته هذا مو حل، تخافين بس كذا بدون أي أسباب، ما حد سوى شيء ولا حد قرب من بنتك، خلي البنت هنا معانا تعيش، ما يصير تبعثينها مكان ثاني تعيش مع الناس. وفعلا جاب قاسم بنته عبير في بيته. عبير ما تطلع من البيت نهائيا، قاعدة ويا أمها في المطبخ تساعدها، وكذلك العيال إذا في أوقات فاضية يطلعون في الساحة ويلعبون يعني لعبة الغميضة أو الغميمة اللي يغمى عيونه وأخوه الثاني يعني يتغبى ويقوم وهو بعدين يفك عيونه ويدور له. هذه يعني اللعبة مشهورة جدا. فهنا شافت الوضع فخرية فعلا يعني مستتب وما في أي مشاكل وجدا أمان، بالأخص إن لما جابوا عبير ما شافوا أحد يطالع في بنتهم ولا شافوا أي حركات من قبل هالجنود الستة اللي بعدين راح أقول لكم أسماهم وراح أقول لكم حياتهم كلهم بالتفصيل. وفعلا لما جاء شهر مارس عام 2006 فخرية جلست أولادها الاثنين محمد وأحمد على أساس يروحون المدرسة. طبعا هذولا نقطة التفتيش الأمريكية واصلين العراق سنة 2005 من فوج المشاة 502 فرقة 101 وكتيبة اسمها كتيبة مثلث الموت. هذول الفرقة اسمها فرقة 101، وهذول شغلتهم فقط يفتشون السيارات الطالعة والداخلة، وكذلك يفتشون حتى الطلاب الصغار أو الرجال اللي بيطلعون بيروحون المدارس أو بيدخلون منها، لازم تفتيش بحجة إن أي واحد عنده سلاح يعني ياخذونه منه أو مثلا يبعدونهم عن القاعدة
القاعدة أو المجاهدين الإسلاميين حزتها. وفي هذا الوقت كانت عبير فخرية مرتاحة نوعا ما، إن ما في لا تحرشات ولا في حركات من قبلها الجنود. لكن حصل شيء لم يكن بالخاطر ولم يكن بالحسبان. جاءوا هذول الجنود في وضح النهار والساعة تقريبا 12 الظهر. ليش جو هذا الوقت؟ لأن محمد وأحمد كانوا في المدرسة، فقاعدين يستغلون هذا الوقت ويسوون اللي في مخططهم. هذولا اللي جو البيت داخل في البيت عددهم 3، واللي برا البيت الحارس حقهم 1. هذول الجنود هم برايان هاوارد اللي كان موجود حزتها في نقطة التفتيش ما حرك، وكذلك سبيلمان. هذا سبيلمان كان مرتدي الزي العسكري وكان واقف حزتها حارس لهذا البيت، بيت فخرية وقاسم، عشان يشوف الشارع إنه يعني إذا في أحد بيدخل أو إذا حد قرب من البيت يعني على طول يعطيهم إنذارات. دول اللي بيدخلون وبيهاجمون البيت الثلاثة اللي هم جرين وكذلك كورتيز وباركر. هذول الثلاثة كانوا جايين بغرض عبير، وكانوا نيتهم فقط الاغتصاب لعبير بحكم إنها طويلة، وكانوا يلاحظونها طوال الوقت. لذلك هم قرروا وخططوا هذول الثلاثة وبالتحديد باركر وجرين إنهم يغتصبون البنت بأي حال من الأحوال. بينما كانت في ذيك الفترة عبير تنام في بيت عمها بسلام، ما كانت تعرف شنو اللي حيكون ذولا لها. فهذول الثلاثة جرين وكورتيز وباركر كانوا لابسين ملابس غير اللبس العسكري، لابسين مثل ملابس النينجا، يعني ملابس أطوال ولونهم قاتم وما يبين من شكلهم شيء. ليش لابسين هاللبس؟ عشان إذا أحد شافهم بعدين يقولون إن في ناس متمردين من القاعدة أو من الجهاديين جاوا وهاجموا هذا البيت واغتصبوا بنتهم. لكن في الحقيقة هم يبون يموهون الناس على فعلتهم هذه الشنيعة. لكن شنو سووا هذول الثلاثة؟ هذول الثلاثة كانوا معهم زرادية أو يعني مفتاح، أخذوه وراحوا فتحوا أسلاك بيت قاسم الجنابي، وكانوا نيتهم فقط الدخول والاغتصاب. فعلا قدروا هذول الثلاثة يفتحون الشبك ودخلوا إلى داخل البيت. وأيضا كان سبيلمان مثل ما قلنا برا واقف بدلة الزي العسكري وكذلك المسدس اللي معه. أي واحد بيقرب أو بيسوي حاجة على طول ينبه الجنود اللي داخلين. وبينما هذول الثلاثة داخلين إلى داخل البيت بدون أي مقدمات، شافوا إن قاسم معاه بنته قاعد يعطيها يعني أعشاب برية في يدها، وكانت هي فرحانة بهذا الزرع وبهذا المحصول اللي قاعد أبوها يعني يحصده من الزرع. فلما عطاها العشب البري ما شاف إلا جرين، أخذهم اثنينهم بطرف ملابسهم ووداهم هذولا قاسم وبنته هديل الصغيرة اللي عمرها 6 سنوات إلى غرفة النوم، وقال لهم بالإنجليزي ولا كلمة اسكتوا، بدون أي حركة بدون أي كلام، انزل لتحت وبدون أي نقاش. أيضا جابوا باركر وكذلك كورتيز الأم وعبير من المطبخ إلى غرفة النوم، قطوها هناك وأخذوا باركر وكورتيز عبير إلى الغرفة الثانية الأمامية. بينما ظلوا الثلاثة في غرفة النوم وهم جدا خايفين ومرتعبين، اللي هم الأب قاسم والأم فخرية وكذلك البنت هديل. وبينما هم كذلك قاعدين خايفين ما هم عارفين شنو جرمهم وشنو ذنبهم وليش هذول الجنود جايين لهم ويسوون لهم هذا الهجوم. وبينما هم كذلك إلا جاب باركر بندقية كان شايفها من قبل لما يعني عاملين غارة على نفس البيت، وعرف وين مكان هذه البندقية وين مغبية، فأخذها وعطاها جرين، قال له اتصرف عشان نقوم احنا بواجبنا. أخذ البندقية
قرين وقعد يصوبها على عائلة الجنابي قاسم ومرته وبنته الصغيرة هديل. بينما باركر وكورتيز أخذوا البنت عبير وودوها إلى الغرفة الأمامية وقعدوا يتناوبون اثنينهم باغتصابها، واحد يمسك أياديها يثبتها بالأرض عن طريق ركبه والثاني يقوم باغتصابها، وهكذا. قاعدة البنت عبير تصارخ، فسمعتها أمها فخرية وطارت تركض تبي تساعدها، إلا يقوم قرين ويطلق رصاصة على ظهر فخرية وخرت منها فخرية على الأرض وماتت في حينها. قام هنا قاسم من شدة الفزع، البنت تصيح وزوجته طايحة ميتة، يبي ينقذهم أو يحميهم، لكن قاسم للأسف إنه أعزل، فلما قام يبي ينقذهم إلا يجي له هذا قرين ويطلق عليه رصاصة في راسه، فجر جمجمته وطاح في حينها على الأرض. الحين مات الأب والأم، ما بقت إلا البنت الصغيرة. تخيلوا هديل 6 سنوات. طارت تركض هديل إلى زاوية البيت وهي خايفة وتنتفض. تتوقعون هذا المجرم الوحش الشيطان تركها؟ لا طبعا ما تركها، راح وراها يركض وهي قاعدة خايفة وماسكة أظافر أصابعها تاكلهم من شدة الخوف، إلا يطلق عليها رصاصة في مؤخرة راسها. وبهنا سوى هذا قرين مجزرة كاملة من أجل إيش؟ من أجل فقط اغتصاب البنت عبير. سولت لهم نفسهم إنهم ينتهكون حرمة هذا البيت وينتهكون عائلته، وكذلك يحللون لنفسهم يهتكون عرض هذه البنت المسكينة. لما طلع قرين من الغرفة قال حق باركر وكورتيز خلاص أنا قتلت كل اللي موجودين في هذا البيت، الحين باقي علي أني أغتصب هذه البنت. طبعا كان عمرها حزتها قرين فقط 19 سنة. على طول أيضا تناوب هذا قرين واغتصب هذه البنت المسكينة. تخيلوا لما خلصوا هذولا من أعمالهم الوحشية، أخذوا البنت هنا عبير تصيح وتصارخ وهي خايفة ما هي عارفة شنو تسوي، إلا ياخذ قرين مسند أو مخدة ويحطها على راسها ويطلق عليها الرصاصة، طير هنا جمجمتها. وبعدها قام وأخذ كيروسين وهو يعني سائل زيتي بس غاز قابل للاشتعال، وصبه على جسد المسكينة عبير من بطنها إلى أسفل قدميها. ليش؟ عشان لو أحد جاء وأخذ مثلا DNA أو شيء ما يثبت إن هذولا قاموا باغتصابها. على طول هنا أشعل عليها النيران. قامت جثة عبير الله يرحمها تحترق، وقام بعدين باركر يجيب قطع يعني قماش وبطانيات يرميهم على عبير. بينما قرين من شدة الخوف انه خلاص خلصوا جريمتهم، انه ما يبي احد يعرف انهم هم اللي قاموا بهذه الجريمة، أشعل غاز البيت اللي حق الطبخ حتى إنه تسرب على كامل البيت، وبعدها أشعل النيران في وسط البيت وطلعوا وهربوا وهم مرتاحين. قبل ما يحرق البيت اللي هو قرين، قام سبيلمان ودخل داخل وقعد يعبث في جثة هذه البنت المسكينة عبير، حتى إنه قاعد يتحرش فيها ويتحرش في أعضائها. بعد ما طلعوا هنا راحوا حرقوا ملابسهم اللي هي ملابس البيت، وكذلك قطوا البندقية في إحدى القنوات اللي موجودة في هذه المنطقة، وما كأن في شيء صار ولا شيء درى. طبعا هذولا الأربعة هم الرئيسيين في هذه الجريمة، لكن في 2 ثانيين احنا قلنا عددهم 6، اللي هو براين هاوارد. هذا كان موجود يراقب نقطة التفتيش وكان عارف انهم رايحين يسوون هذه الجريمة، وبينما هو كذلك قاعد ينبههم ويقول لهم يلا تعالوا، جو ناس يبون نفتشهم عشان بس يتركون جريمتهم ويطلعون. أما الرقيب أنتوني يربي هذا كان سامع انهم بيقومون بهذه الجريمة، لكن تستر وما تكلم عن هذا الامر. يبقى هنا هذول ال6 اللي موجودين كلهم في نقطة التفتيش مسؤولين عن هذه الجريمة الشنعاء اللي سميت بعدين بمجزرة المحمودية. هم هذول الجنود فرقة 101 ماخذين بيت مهجور في العراق اصلا وساكنين فيه على اساس يقومون بواجبهم بالتفتيش. بعد ما احترق بيت عائلة الجنابي
على طول شموا الريحة الجيران وجاوا يركضون حوالي بيت عائلة الجنابي وما هم عارفين شنو يسوون. على طول راح واحد من الجيران يطرد يزعق حق مين؟ حق عم عبير اللي هو أخو قاسم الجنابي. لما شاف الحريق على طول قام هذا العم وطار يركض على أقرب نقطة تفتيش اللي هي الجنود العراقيين وقال لهم عن القصة إن في حريق في بيتهم. قاموا هنا نقطة التفتيش العراقية لما دخلوا شافوا الحريق شافوا إن في جريمة وليست حريق. على طول راحوا هنا ونادوا على نقطة تفتيش ثانية أمريكية يجون يشوفون الوضع. على طول هنا جابوا نقطة التفتيش الأمريكية الثانية واحد من الجناة أو من المجرمين اللي الستة هذولا من نقطة التفتيش القريبة من بيت الجنابي اللي هو باركر وكذلك النقيب أنتوني. لما جاء باركر شاف بعيونه الجثث كيف صارت على طول ما قدر يتحمل وتقيأ ورجع في نفس المكان وطلع يركض خايف. بينما أنتوني لما شاف الوضع قام يلملم الموضوع وقال هذا الأمر كله بسبب المتمردين أو الجهاديين القاعدة هم اللي سووا هذا الشكل لعائلة الجنابي. استغرب هنا عم البنت هديل إن شلون القاعدة بتجي تهاجمنا وإحنا أصلا يعني من نفس الطائفة، فكيف يعني بيسوون هذا الشكل فينا؟ فما اقتنع أبدا الجنابي بهذا الشيء، لأن هذولا إذا بيهجمون على أي بيت وبس، ما بيهجمون على بيت واحد فقط. يعني أكيد بيذبحون ناس، بعدين بيروحون بيت تاني بيغتصبون، بعدين بيت ثالث بيقتلون، مو فقط بيت واحد وهو يكون المركز الرئيسي للجريمة. ما اقتنع أبدا عم عبير. يقول عم عبير لما دخل جوا البيت يالله قدروا انهم يطفون النيران، وشاف جسد هذه البنت المسكينة عبير لوحدها في غرفة قاعد يهترك وتتآكل النيران ومتفحم والدخان تطلع منه. يعني من شدة الجريمة هذه الشنعاء مو قادر يستوعب ان المجرمين لهالدرجة ما عندهم قلوب رحيمة، لدرجة ان حتى لما قاعد يناظر في عبير شاف ان فيها طلقات رصاص، يعني معناها إن الوفاة مو وفاة حريق لأن واضح في رصاص طالع منها. لما دخل إلى البقية شاف أخوه قاسم متفجر وكذلك متفجرة الجمجمة، وللأسف إن بقايا المخ لاصق بالأرض عن طريق النيران ذوبته. وهنا طار يركض على فخرية لما شافها من سدحة على ظهرها ما شاف فيها أثر الطلقات، فرح قال يمكن إن احنا نقدر ننقذها، لكن لما قاعد يطالع فيها شاف إنها فاتحة عيونها وما تتحرك. لما بعدين حركها يمين وشمال شاف ان الرصاصة فعلا في ظهرها. بعدها راح على طول العم هنا حق البنت الصغيرة وشاف فعلا جمجمتها متفجرة حالها حال البقية. لكن الموقف المحزن عند العم لما قاعد يناظر في هذه البنت الطفلة البريئة اللي ما لها ذنب، شاف يدها وطايح من أصابعها اللي هي العشب البري اللي أبوها قاسم أهداها إياها قبل ما تموت بلحظات في الحديقة وقبل ما يقتحمون عليها المجرمين هذولا الأربعة. الحين أنتوني شاف نفسه محاصر من جميع الجهات ولازم إنه يصدر يعني بيان يكذب فيه إنه ما لهم دخل في هذا الموضوع، وقام بطريقة جدا سريعة سوى بيان انكر فيه ان احد من الجنود الامريكيين قام بهذا الفعل ونسب الفعل الى ناس متمردين بالاسلحة وهم القاعدة او المجاهدين اللي اقتحموا بيت عائلة الجنابي. طبعا المسؤول هنا العراقي قاعد يتكلم ان اكيد ناس جاو ما عندهم رحمة وسووا هذا الشكل، لكن احنا قاعدين نحقق. ووصلت هذه المذبحة او المجزرة بيت الجنابي اللي في المحمودية على وسائل الإعلام كلها العراقية وغيرها مين اللي سوى هذا الجرم الشنيع. مو مقتنعين إن فعلا ناس جهاديين أو قاعدة هم اللي سووها، لكن سبحان الله إذا أراد الله أن يكشف شيئا فليكشفه وبسرعة وبدون أي مسببات وبدون أحد ما يفتش عن القضية أو يتعب يدور عن تفاصيلها. الحين عائلة الجنابي دفنوهم في مقبرة قريبة من بيتهم وخلاص انتهى أمرهم، ومضى عليه هذا الأمر تقريبا 96 يوم. لكن في عام 2006 طلعت شرارة فجرت الدنيا وصارت فضيحة مو بس للعراقيين حتى للأمريكان. شنو هذه الشرارة يا ترى؟
احنا قلنا ان اللي قام بقتل هذول العائلة هو جرين، لأن جرين هو اللي عنده البندقية حقت قاسم، يعني جرين ما قتلهم بالمسدس أو الذخيرة حقته. الحين لما انتقلوا إلى نقطة التفتيش الكل طمطم الموضوع والكل سكت وتستر على الثاني، لأن بعدين بتصير مساءلة قانونية للجميع، حتى اللي ما راح ولا أقدم على هذا الفعل أكيد راح يصرح بالعمل وما راح ياخذ جائزة الشرف، يعني طلع من هذا الجيش العسكري الأمريكي بشرف. فهنا الكل ساكت وما تكلم. لكن في هذه الأثناء حصل شيء كبير، جو ناس مجهولين وقتلوا الجندي ديفيد. هذا الجندي ديفيد معاهم كان في نفس يعني الكتيبة، وبعدين قبضوا على 2 كانوا من أفضل ومن أكفاء الجيوش الأمريكية اللي كانت موجودة، وكانوا جدا طيبين وسيرتهم الذاتية جدا حسنة، اللي هو توماس لويل وكذلك كريستيان مينشاكا. هذول 2 أخذوهم وظلوا غايبين مفقودين، ما يدروا عنهم شيء اللي هي الفرقة الأمريكية، لكن فجأة طلعوا على وسائل التواصل الاجتماعي مفصولين الرأس وحاطين راسهم على جسدهم، ويقولون ان هذا انتقام اللي حصل العبير، لان اللي سووا فيها كذا ما هم الا الجنود الامريكيين. في هذا الوقت سمع أنتوني يرب اللي قلنا أنه المسؤول أو الرقيب عنهم، وكان يسمع طوال الليل وهم يحتسون الكحول وكذلك يلعبون ورقة أنهم راح يسوون هذا الشكل بعائلة الجنابي. لكن أنتوني صحيح ما شاركهم، لكن سكت وستر على الموضوع. هنا تفاجأ باللي حصل مع زملائه 2 الطيبين اللي انقتلوا بهذا الشكل الشنيع، وراح يركض حق واحد رقيب في هذا الوقت اسمه جوستن، وقال له حرام يستوي في هذول الطيبين هذا الشكل، بينما جرين القاتل وهو اللي قاعد يلعب ويتمختر ويضحك ولا يصيبه شيء من هذا العذاب. فهنا سأل جوستن ليش شنو المشكلة؟ فقال له أنتوني القصة كاملة. هنا جوستن راح يركض للمشورة النفسية، كانوا حاطين مستشارين نفسيين في نفس الجيش، وكان يبي يتجاوز باللي حصل مع القيادة هذه المهزوزة واللي سووه في هذه الكتيبة مع هذه البنت المسكينة. وفعلا لما راح حق المستشار النفسي قاعد يقول له بكامل القصة اللي سمعها من أنتوني. قام هنا جوستن وخبر المحققين اللي معاه عن هذه القصة الغريبة، وبينما المحققين قاعدين يحققون مع هذه الجماعة إلا تفاجأوا إن أصلا أنتوني عطى جرين تصريح مشرف إنه يعني قام بواجبه على أكمل وجه، وصرحوه وتقاعد من الجيش وانتقل إلى أمريكا وعايش هناك مرتاح ومبسوط. كان جرين فعلا مصاب باضطراب نفسي، لأنه قبل ما يسوي هذه الجريمة كان يروح لطبيب نفسي هناك في تبع العسكرية ويقول لهم إنه تعبان نفسيا. لكن اللي أكثر صدمة لما سوى هذه الجريمة راح وقال إنه شاف جرو رماه من أعلى المبنى، فقال لهم أنا ارتحت لما شفت هذا الجرو يموت قدامي. فاستغربوا هنا وشخصوه بالاضطراب الشخصية المعادية للمجتمع، وكذلك سرحوه من العمل. لكن بما أنه قايم بجريمة معقولة ينترك، فهنا فعلا شعبة التحقيقات أرسلت للتحقيقات الفيدرالية إنهم يقبضون على جرين لأنه مسوي شيء فظيع. وفي هذه الأثناء فعلا قبضوا على جرين وهو رايح يحضر جنازة جندي من الجنود اللي كانوا معاه في الحرب في فرجينيا. تم بعدها اتهامه باغتصاب وقتل عبير وقتل أختها وأبوها وأمها، وكذلك عن سبق إصرار وترصد. الحين أول ما قبضوا عليه قال ما راح أتكلم إلا بالمحامي حقي. لما جاء المحامي حقه طلب من المحاكمة إنهم ما ينشرون فضايح هذا جرين على الإعلام منها تصير يعني المحكمة سرية، لكن هنا القاضي رفض وقال لا، إحنا نبي كل شيء يكون بشفافية ويكون بشكل علني. طبعا أول ما مسكوا هذا جرين قالوا له ليش تسوي كل هذا؟ أنت رايح تقاتل الناس الأبرياء وتحميهم من المجرمين، ولا أن تساعد المجرمين وترتكب جرائم هناك بحق الإنسانية؟ فقام يدافع هو عن نفسه في البداية لما قعدوا يحققون وياه،
ما كأنه متندم ولا كأنه مسوي حاجة. يقول ترى هذا الشيء منتشر هناك في العراق. قعد هنا جرين يتكلم عن نفسه ويتكلم عن مراحل حياته. كان جرين في الثانوية وراسل هنا الجيش عشان يبي يلتحق ويكون يعني موظف في العسكرية هناك، وفعلا قبلوه وتوظف على طول. وكانت هذه مرحلة مهمة جدا في حياته اللي هو جرين، إنه أخيرا راح يتوظف. ولما فعلا قبلوه على طول أرسلوا إلى العراق سنة 2005. لكن أول ما راح العراق قعد هناك يعلمونه على العنف، وإنك لازم تدافع عن نفسك بالعنف، دائما قتل بقتل. لكن اللي أثر في حياته جرين وسبب له جرح كبير ضد الناس اللي هناك، لما كانوا في نقطة تفتيش وجا واحد وفتح النار وقتل الرقيب نيلسون، كان عمره حزتها 41 سنة، وكذلك كينيث اللي كان عمره 32 سنة. أخذ هنا الحقد يتسرب في قلب جرين وكره الناس هذولا، ودائما كان يروح للمستشار حقه ويطلب هناك حبوب يعدل الحالة المزاجية. كان جرين فعلا بدأ ياخذ أو يتناول المخدرات والكحوليات اللي يقول على حسب تعبيره إنها منتشرة بكثرة. يقول جرين لما انقتل نيلسون وكذلك كينيث أصبح إن الدعم حقهم يزول شيئا فشيئا، وكأنهم في وسط غابة ما حد مسؤول عنهم ولا حد قاعد يراقبهم. فكان يقول جرين إن كل ما قتل يعني واحد أو رجل عراقي ما له ذنب يفرح كثير، ويقول قتلهم مثل سحق نملة. وكذلك كان جرين على طول لما سوى الجريمة هذه بحق عائلة الجنابي راح واحتفل مع أصدقائه اللي معاه في الجريمة، وقاموا يسوون حفلة شواء لأجنحة الدجاج. وكان هذا جرين فرحان ويطامر ويناقز على سريرة، يقول هذا شيء يعني جدا محفز وجدا محمس اني سويت شيء وانجزت يعني عمل كبير في حياتي. لكن ما كان يدري جرين ان هذا العمل اللي سواه راح يفقده صوابه في يوم من الايام، وراح يصير يعني مثل المجنون، لدرجة ان لما قبضوا عليه كان هذا اوريدي جرين متسرح من الجيش، يعني خلاص ما يتحاكم محاكمة عسكرية، فلذلك حاكموه محاكمة مدنية. وفي خلال هالوقت وصلوا كذلك مساعدين كلهم واحد تلو الآخر اللي كانوا يشتغلون في نقطة التفتيش لأمريكا عشان يحاكموهم محاكمة علنية وشفافة. وبعد تقريبا 4 سنوات من المحاكمة حق هذا جرين، واكتشفوا كذلك القاضي أن جرين مسبب جرائم كثيرة ضد الإنسانية، فبالتالي قعدوا يحاكمونه. لكن أكيد أثناء المحاكمة عائلة الجنابي أم قاسم وكذلك عيال الجنابي قاسم اللي هم محمد وأحمد كبروا وصار عمر محمد 15 سنة. فهنا طلب القاضي انهم يجون هذول العائلة يلتقون بجرين هناك في المحاكمة ويلقون عليه كل اللي في خاطرهم. وفعلا عن طريق مسؤول عراقي جاب عائلة الجنابي بأكملها عشان يتفاهمون أو يقولون الكلام اللي في خاطرهم يوصلونه حق جرين. أول ما وصلت الجدة هنا قامت تصارخ تقول باللغة العربية وينه؟ أني أبي أشوفه هسه، شلون أنت مرتاح؟ ولك ليش دمرت حياتنا؟ فعلى طول هنا الحراس منعوا هذه الجدة إنها تقترب من جرين. فلما وصل الدور لأمينة اللي هي أخت قاسم قالت له كلمتين، قالت له شوف يا جرين، انت صدقني راح تظل وصمة عار مو بس على عائلتك، على أسرتك وكذلك على البيئة اللي انت جاي منها. طوال ما هم عايشين راح ينكسون راسهم مثل النعمة. طبعا في كان مترجم ويترجم حق جرين كل كلامهم. وبعدها جو دور عيال قاسم اللي هو محمد وأحمد. محمد كان عمره 15 سنة. التفت على جرين وقال له والله أبوي كان طيب، كان يروح يودينا للملاهي وللألعاب، ما كان يضر أحد ولا كان يسوي أي غلط ضدك أو ضد غيرك، ليش أنت تقوم بهذا الفعل؟ قال له القاضي تبي تقول حق جرين كلمة ثانية، تسأله سؤال؟
ما رضى يتكلم محمد وقام يصيح وسكت. بعدها جاء دور أحمد هنا قال للقاضي إنه كثير كان يشوف هذا اللي هو جرين يدخل البيت في أوقات مختلفة في اليوم، سواء في نص الليل يهجموا على البيت ويقوموا يعني يدوروا أو ينبشوا أشياء ما هي موجودة أصلا لا في البيت ولا في الغرف ولا في شيء، ما كانوا يعرفوا شنو يبون منهم. لدرجة يقول إنه كان مرة شايف جرين قاعد يعني يلمس خد عبير، وكانت عبير مرة خايفة من هذا الرجل جرين، حتى لدرجة إن هذا الموقف يعني ظل في خاطر أحمد مع أنه كان صغير في وقتها. طبعا محمد وأحمد كانوا برا رايحين المدرسة أثناء وقوع الجريمة، ولما جاوا شافوا النار والدخان وكل هذا حاصل في بيتهم، يعني شهدوا بعد وقوع الجريمة كل الأحداث اللي صارت. كان حزتها عمر محمد 11 سنة وعمر أحمد 9 سنوات فقط. وبعدها جاء دور اللي هو أخو قاسم عم العيال، قال حق جرين أنت تعرف شنو سويت في هذه العيلة؟ شتتت شملها، كانوا الأولاد يدرسون بسببك تركوا الدراسة وأصبحوا بلا مستقبل، وغير هذا الشيء أنت وحش وعبير راح تتبعك وتطاردك في جميع كوابيسك. وقال كلمة أخيرة لعنك الله. على طول هنا المترجم قاعد يترجم لجرين اعتذر من عيال قاسم الجنابي وقال لهم يعني مهما سويت ومهما اعتذرت ما راح الله يعني يرجع عائلة الجنابي لكم، لكن أنا بقول لكم حاجة، أكيد راح الله سبحانه وتعالى ياخذ حقكم مني ثالث ومثلث في الآخرة، وكل اللي سويته في هذه الحياة اللي أستحقه راح آخذه ونال جزاءه عند الله. على طول أول ما انتقل للمحاكمة ظل جرين في أحد السجون هناك، نقلوه إلى سجن ثاني بسبب أن هناك الناس المجرمين ينظرون إلى اللي هو متهم بقضايا جنسية عنيفة أو زي كذا حرق وقتل، على طول هناك يتعرضوا له ويعتدون عليه، لدرجة أن نقلوه إلى منطقة ثانية جرين، لكن جرين ما قدر يتحمل وظل الندم ياكل من نفسه، وعرف أن البشر هم بشر ما يستحقون أن أي أحد يجي وينهي حياتهم لو مهما صار، فما بالكم بناس عزل طيبين ما لهم أي دخل في أي شيء، يجيهم واحد ويسوي مجزرة كاملة ضدهم وبدون أي سبب. هنا محمد قال حلم حياته إنه يكون جندي وإنه يحافظ على أمن الناس ويحترم بيوتهم، ولا يعني يسبب غارات وحملات هجومية على المعزلين منهم. نجي ناخذ واحد واحد من اللي سوى الجريمة. أولهم جيمس باركر، طبعا اعترف لأن لابد يعترف، لأن الناس كلهم قايمين ولهم قاعدين يبون إن يسوون حكم الإعدام ضد الخمسة هذولا اللي سووا الجريمة، لكن هنا القاضي أبرم اتفاق معاهم إنه يقر ويعترف بالاتهامات الموجهة له من اغتصاب وحرق وقتل، وبعدها راح يخففون من الإعدام إلى المؤبد. وهنا اعترف جيمس باركر إنه قام بهذا الفعل الشنيع ضد عائلة الجنابي وحكم عليه بالسجن 90 سنة، ولازم يقضي على الأقل 20 سنة قبل الإفراج المشروط، لأنه بيكون مؤهل للإفراج المشروط اللي هو جيمس باركر. لما سمع الحكم قام يصيح، لكن لابد أنه يتحمل مسؤولية عملية الاغتصاب والقتل اللي سواها ضد هذولا العزل. وقال جيمس باركر إنه ما سوى هذا الفعل إلا لأن هناك العنف يخلي حتى اللي ما يسوي العنف يعمله عشان يدافع عن نفسه، وهذا طبعا كلام ما يدخل لا منطق ولا عقل. وكان جيمس باركر يسوي روحه انه يعني نادم، لكن الصحفيين اللي كانوا معه قالوا ابدا ما بين عليه اي ندم، لانه كان اصلا قبل ما يتحاكم يدخن سيجارة وما ظهر عليه يعني في وجهه ولا في تصرفاته اي مشاعر للحزن على عائلة الجنابي. بينما كورتيز عام 2007 اعترف فعلا بأنه مذنب
في التآمر والاغتصاب، وجهت له 4 تهم بالقتل، وهذه يعتبرونها مثل الصفقة عشان يتجنب أيضا عقوبة الإعدام. وحكم على كورتيز بالسجن 100 سنة. لما سمع هذا الحكم بكى أثناء مسرحية الجريمة، لكن أبدا ما علل ولا قال سبب الفعل الشنيع اللي سواه أو ليش سوى هذا الشكل. جيمس سبيلمان برضو عام 2007 كان عمره حزتها 23 سنة، وحكم عليه ب110 سنوات بتهمة التآمر والاغتصاب للفتاة واقتحام المنزل بغرض الاغتصاب، وأقر أيضا بأنه مذنب، وكذلك وجهت له تهمة التآمر لعرقلة سير العدالة، وكذلك الحرق وشرب الخمر. أما برايان هاوارد حكم عليه 27 شهر بس لعرقلة سير العدالة. ليش؟ لأن براين هاوارد ما راح إياهم أصلا لهذا المكان، لكنه سمع كان يعرف إنهم رايحين يسوون جريمة، لكن يقول لحد تعبيره إنه ما كان مصدق، يعني حسبها مزحة. وكذلك خرجوه إخراج غير مشرف من الجيش، وكذلك تهم كثيرة منها التستر لحماية الفريق، لكنه فعلا ما شارك، وبالتالي حكم عليه ب27 شهر، وأمضى هذه السنوات وطلع من السجن، والحين عايش بعيد وما له أي حس ولا أي خبر. أما أنتوني يوربي هذا اللي هو رئيس الفرقة كاملة اتهموه بعرقلة التحقيق والتقصير بأداء الواجب، وكذلك إنه ألقى بيان كاذب، بس بعدها أسقطت كل التهم عنه، بعدها تم تصريحه من الجيش بتصريح غير مشرف. أما بطل القصة هذه اللي هو جاستن وات، اللي لولاه ما كان أحد درى بالقصة هذه، ولا كان جرين تعاقب ولا غيره، كرموه وأصبح جندي من الدرجة الأولى. يقول جاستن إن جاله تهديدات كثيرة عن طريق ناس مجهولين، ليش يتكلم ويخبر الفرق التحقيق بالجريمة الشنعاء اللي قام فيها جرين وأصحابه. طبعا جاستن بعد التكريم أصبح يدير شركة كمبيوتر بعيد جدا عن الجيش. بعض الشركات العسكرية طلبته يقوم يتكلم بالفعل اللي سواه عشان يحفز الجنود إن أي غلط يشوفونه لازم يتكلمون عنه ولا يسكتون ويتسترون على أي أحد مجرم. أما جرين حكموا عليه في البداية بالإعدام، لكن في الأخير تم تخفيف الحكم إلى المؤبد، يعني سجن 150 سنة. وبالتالي هنا أهل عائلة الجنابي رفضوا رفضا قاطعا هذا الحكم، وقالوا إن هذا الحكم اللي هو المؤبد وعدم الإعدام يعني بحد ذاته جريمة أكثر من الجريمة اللي قام فيها جرين ضد بنتهم عبير وكذلك عائلتها. فبالتالي يصير الأحكام على الثلاثة باركر وكورتيز وكذلك سبيلمان بالسجن المؤبد، لكن مع إمكانية الإفراج المشروط سنة 2016. لكن جرين لا يمكن له إفراج مشروط، وهنا قام القاضي يعني يلاطف عائلة الجنابي، وبالتالي عطاهم تعويض قيمته 80,000 دولار، وهذه طبعا قليلة بالنسبة للجريمة الشنعاء اللي قاموا فيها هذول الجنود الستة. لكن احنا نعرف الإعلام ما راح يسكت عن جرين، لأن جرين هو اللي قام بالقتل، وهو اللي قام وقتلهم واحد واحد. فبالتالي ظل الإعلام يلاحق جرين وسووا معاه مقابلة، لكن دون فايدة، ما قدر إنه يطلع من هذا الجو الكئيب. فبالتالي عام 2014 تم إعلان وفاة جرين بسبب مضاعفات، إنه حاول يخنق نفسه بالشنق، لكن بعدها أسعفه وأصبح في غيبوبة لما توفى. أصدر عن هذه الجريمة كلها فيلم اسمه ريداكتد عام 2007، وكذلك إحدى المؤلفين سوى كتاب يتكلم عن هذه الجريمة بالذات اسمه القلوب السوداء عام 2010، وكذلك عملوا مسرحية اسمها 9 دوائر عام 2011 تتكلم عن هذه الجريمة. كتبوا بس في جوجل مجزرة المحمودية
أو مقتل عائلة الجنابي أو مجزرة عائلة الجنابي راح تشوفون الكثير من الكلام سواء بالعربي أو بالإنجليزي، ويظلون هذول الستة وصمة عار، وما راح ينساهم أبدا التاريخ، وراح يتكلم عنهم بشكل سلبي، وأصبحوا وصمة عار على بلدهم وكذلك على جميع من تعاملوا معهم. وتبقى جثة عبير أكبر شاهد على هذه المجزرة، هي مع أبوها وأمها وإخوانها عايشين في حياة سعيدة وبسيطة، ما يبون شيء غير أن جشع هذول الخمسة وفزعهم ضد هذه البنت إنهم يبون يمتلكونها، وبأي شكل من الأشكال حتى لو قاموا بفعل مجزرة راح تخلد في التاريخ، وما راح أبدا تنسى هذه المجزرة، مجزرة عبير قاسم الجنابي. هذه نهاية قصتنا اليوم. انتظر تعليقاتكم على الفيديو، لا تنسون تحطوا لي لايك واشتراك وتعليق على الفيديو.